وصفة سحرية ووصفة جبارة هتنزل معاكي الوزن في اقل وقت. واحلى ما في الوصفة بتاعتنا كمان ان هي ما بتخليش الدهون تتراكم مرة تانية ابدا. عايزة تنزلي وزنك خلال اسبوع واحد بس؟ تابع معايا الفيديو ويلا بينا نشوف وصفتنا النهاردة عبارة عن ايه. لايكات كتير يا جماعة للفيديو ويلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ يا رب تكونوا بخير وفي افضل حال. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض وصفة من اجمل واروع الوصفات. وصفتنا النهاردة سهلة وبسيطة جدا وهتنزل معانا الوزن في اقل وقت. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونحط لايكات كتير للفيديو، ويا ريت كمان نشير الوصفة علشان ان شاء الله الناس كتير تستفاد من وصفتنا النهاردة. وطبعا اللي لسه مشتركش في القناة يشرفنا اشتراكه ويفعل الجرس ان شاء الله علشان يوصل منه كل جديد. ويلا بينا كده نشوف وصفتنا النهارده. مبدئيا كده يا جماعه النهارده هنعمل وصفه كويسه جدا. وصفتنا النهارده طبعا الناس اللي هي وزنها عالي وعايزه تنزل الوزن بتاعها في اقل وقت ان شاء الله هتستخدم الوصفه ديت، لان الوصفه ديت جباره في حرق الدهون، بتسرع معاكي معدل الحرق، وكمان لو انت جسمك مش بيحرق ده بتزود معاكي معدل الحرق، وكمان بتسد معاكي الشهيه في نفس الوقت. تمام، يلا كده نشوف وصفتنا النهارده عباره عن ايه. مبدئيا كده النهارده باذن الله هنستخدم في الوصفه بتاعتي الليمون. نحط دي كده على جنب دلوقتي، وتعالوا نشوف كده معايا ليمونتين اهمت هنعمل فيهم ايه. تمام، بصوا بقى هناخد اول حاجه هناخد عصير الليمون. عايزاكم تتابعوا معايا الفيديو للاخر لان فعلا الفيديو ده مهم جدا ولازم كلكم تعرفوا الطريقه صح. نجيب كده كوبايه، نبدا ان احنا نعصر الليمون. ده كده اهو، ده الميه بتاعت الليمون هنحطها كده على جنب. نشوف المكون اللي بعد كده، الزنجبيل اهو. طبعا كلنا عارفين ان الزنجبيل يا جماعه ده يعتبر ملك الوصفات. اهم حاجه واهم حاجه في الوصفه بتاعت النهارده هي الزنجبيل. هناخد قطعه كده صغيره اهو في الحدود دي كده. اهو بالشكل ده كده. ده بقى خلاص هنشيله مش محتاجينه. نبدا ان احنا بقى نقطع الزنجبيل قطع صغيره خالص بالطريقه دي كده. ده كده الزنجبيل. هنبدا دلوقتي ان احنا نجيب شفشق الخلاط بتاعنا وناخد قطع الزنجبيل هنحطها في شفشق الخلاط. وده طبعا عصير الليمون. نبدأ ان احنا نحط عليها كوبايتين مية عادية خالص من الحنفية، بس اهم حاجة تكون مية متفلترة. دلوقتي بعد ما حطينا المكونات في شفشق الخلاط هنبدأ ان احنا نضربها كده في الخلاط كويس جدا، وبعد كده هقول لكم هنعمل ايه. بس اهم حاجة تابعوا معايا الفيديو للاخر لان في تكايه بسيطة ان شاء الله هقول لكم عليها، علشان كده لازم تتابعوا معايا الفيديو علشان تجيب معاكم نتيجة ممتازة. نفرمها كويس وبعد كده نرجع لكم تاني.
وده كده يا جماعه الوصفه بعد ما ضربناها كويس في الخلاط. هنبدا دلوقتي ان احنا نصفيها بالشكل ده كده اهو. طبعا لازم نحط المكون معايا، او المكون اللي احنا عملناه دوت او الوصفه نحطها في ازازه، تمام، عشان تتحط في التلاجة عندي وقت الاستخدام اطلعها واشرب منها. ده طبعا ميه عاديه خالص، مش ميه سخنه، دي ميه عاديه من الحنفيه، ميه متفلتره. عملناها بالطريقه ديت. دلوقتي بقى هنبدا ان احنا هقول لكم هنعمل ايه بالظبط. عندي ازازه طبعا، هنبدا ان احنا نحطها كده في ازازه اهيت، ونحطها في التلاجة عند الاستخدام ان شاء الله هنشرب. نحطها كده في الازازه. ده طبعا يا جماعه الكوبايه بتاعتي اهيت، ده طبعا اللي احنا ايه هنشربها. باقي الكميه طبعا عندنا في ازازه زي دي كده اهوت، زي ما انتم شايفين. هنحطها في التلاجة طبعا. هي كده جاهزه دلوقتي للاستخدام. هنحطها في التلاجة وقت الاستخدام ان شاء الله هنشرب منها، مش هندف ولا حاجه، هنشربها زي ما هي كده. طبعا انتوا عارفين ان الصيف بقى داخل، كل سنه وانتم طيبين. طبعا المطلوب ميه كتير، الميه كتير كويسه جدا جدا، علشان طبعا الميه بتساعد في عمليه الحرق. الناس اللي ما بتشربش ميه ممكن تلاقي الحرق عندها بطيء جدا، فعلشان كده احنا عاملين الكوبايه ديت. الكوبايه دي كويسه جدا جدا، بتزود معايا عمليه الحرق. كمان عايزه اقول لكم ان هي الكوبايه دي لازم تشرب كده قبل النوم، يعني قبل النوم بساعه بساعتين على حسب. ممكن ان احنا نتعشى، او الناس اللي ما بتتعشاش او اللي عشان خفيف تشرب الكوبايه ديت، وقبلها كده قبل النوم بساعه ولا حاجه تكون شربها، بتبقى كويسه جدا، وده انسب ميعاد ان انت تشربي فيه. طبعا الناس اللي هي وزنها عالي جدا وعايزه تنزل الوزن بتاعها بسرعه ممكن تشربها مرتين في اليوم. تشرب مره كوبايه الصبح كده على الريق، والمره التانية تشربها قبل النوم. بس في ملاحظه بسيطه جدا. طبعا في ناس هتقول انا مش هقدر اشرب الكوبايه مره ومش عارفه ايه وكده، هقول لك اشربيها بالطريقه ديت كده. ده كده يا جماعه اهو، ده معايا كده حوالي نص معلقه عسل ابيض، تمام. هنبدا ان احنا نحطها كده اهوت علشان يبقى المشروب بتاعنا طعمه كويس اهو. طبعا كده بقى طعمها مستحب جدا جدا. الكوبايه ديت مع انها كوبايه سهله وبسيطه ومكوناتها بسيطه جدا، بس في نفس الوقت هتجيب معاكي نتيجه فعاله. مش عايزه اقول لك بقى هتجيب معاكي نتيجه يعني جباره. بصوا اهو كده الكوبايه جهزت خالص اهيت، مفيش فيها اي مشكله. وطبعا يا جماعه زي ما قلنا لكم الكوبايه ديت الناس اللي بتعاني من الوزن العالي او اللي وزنها فوق ال 100 كيلو تشربها مرتين في اليوم، مره الصبح كده على الريق، مش هنغرم اي حاجه. طبعا كلاتنا متوفر عندنا الليمون والزنجبيل، طبعا متوفر، مفيش اي مشكله خالص. هنعمل كوبايتين في اليوم. الكوبايه التانية هنحطها كده عندنا في التلاجة. قبل النوم هنشرب كوبايه زي ديت اكننا بنشرب كوبايه ميه عاديه. وطبعا قلنا يا جماعه الناس اللي عايزه تنزل وزنها في اقل وقت تبعد عن السكريات والنشويات وكل الكلام دوت، وتكتر من شرب الميه. مفيش اسهل من كده طبعا. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى يا رب يكون عجبكم. ما تنسوش تحطوا لايكات كتير للفيديو، ويا ريت كمان نشير الوصفه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.